هنعمل ليمونادة برازيلي من أسهل طرق الليمونادة ومن ألذها. هتعرفوا قد إيه هو طعمه لذيذ. 4 ليمونات من الليمون الأخضر العادي بتاعنا. بنقشر الليمون، حطيت الليمون في الخلاط، حطيت عليه 3 كوبايات من المية. ال4 ليمونات هياخدوا 3 كوبايات من المية، كوباية من التلج، وهنضربه بقى في الخلاط لحد لما يعمل فوم أبيض كده. بنعديه على مصفى، طبعا بنشطف الخلاط وننضفه كويس، نرجع نرجعه تاني جوه الخلاط. بنحط عليه كوباية من الحليب المحلى المكثف، وده بقى المكون اللي هو اللي بيميز الوصفة دي. طبعا أنا عملت معاكم الحليب المحلى المكثف، عملته معاكم بطريقتين، تقدروا تختاروا أي واحدة منهم وتعملوا يعني. ولو أنتم عندكم العلب الجاهزة هتحتاجوا علبة من الحليب المحلى المكثف، وممكن تقللوا على حسب يعني بتحبوا السكر عامل ازاي. نضرب كل الحاجات دي بقى في الخلاط، خلاص مش محتاجين طبعا نحط سكر ولا أي حاجة. هو الحليب المحلى المكثف ده هيديله الطعم والنكهة الرهيبة، وهتحسوا ان انتوا بتشربوا ليمون على ميلك تشيك على زبادي خلاط على خفيف.